السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. نكملوا لا بارتي 2 ديال لي زونغل اي تريونغل، الزوايا والمثلثات، بالنسبة للأولى إعدادي رياضيات. بلا شك أنكم شفتوا المثلثات، مثلث متساوي الأضلاع، مثلث متساوي الأضلاع، الأضلاع ديالو كلها كتكون متساوية. غادي نرسمو مثلث متساوي الأضلاع. مثلا ناخدو ضلع في 3 سنتيمتر ولا 4، كاع 4 سنتيمتر. غادي ناخدو البركة، الطريقة باش نرسمو مثلث متساوي الأضلاع. غناخدو الطول ديال هاد الضلع اللي رسمناه، وغادي نديرو هنا واحد لاك، ونجيو هنا طرف آخر ونديرو هنا لاك ديالنا. حصلنا على النقطة هنا، النقطة الثالثة. الوغ غناخدو دابا لا غيغل والربطة بيناتهم. الوغ هنا حصلنا على مثلث متساوي الأضلاع. في الحصة اللي دازت والفيديو اللي داز اللي فات كنا درنا مثلث متساوي الساقين. دابا غنشوفو مثلث متساوي الأضلاع، الأضلاع ديالها كاملين متساوية. مثلا هنا 4 سنتيمتر، هنا 4، هنا 4. كنقولو ان تريونغل ايكيلاتيرال. فرنسية مثلث متساوي الأضلاع، ان تريونغل ايكيلاتيرال. شنو هو المميزات ديال هاد لو تريونغل ايكيلاتيرال؟ ملي كيكون عندنا واحد المثلث متساوي الأضلاع كيكونوا الزوايا ديالو كاملة متساوية. متفقين؟ الزوايا 3 متساوية، الزاوية 3 متساويين. مثلا هاد المثلث نسميوه أ بي سي. متفقين؟ قالك سي ان تريونغل كي 3 كوتي، عندو 3 ديال الأضلاع، 3 كوتي دو ميم لونغور، نفس الطول. سي ان تريونغل ايكيلاتيرال، إذا كان عندنا مثلث متساوي الأضلاع، ألوغ سي 3 زونغل، 3 ديال الزوايا ديالو سون ايزوميتريك، يعني متقايسة. 3 الزوايا غتكون متقايسة اي اون ميزور 60 دوغري. هادي معلومة، كيكون كل زاوية اوبليجي يكون فيها 60 دوغري. والقاعدة اللي كتقول ليا مجموع زوايا المثلث هي 60، هي 180 درجة. 60 و 60 120 زائد 60 180 درجة. الوغ إلا جمعنا الزاوية بي أ سي، بي أ سي زائد الزاوية أ بي سي، أ بي سي زائد الزاوية بي سي أ ولا بي سي أ، فكتساوي ليا 180 درجة. هنا عندي 60 دوغري بلس 60 دوغري، بي سي أ 60 دوغري، ألوغ سي 180 دوغري. متفقين؟ هاك سي ان تريونغل ا 3 زونغل ايزوميتريك. الا كان عندنا تريونغل، عطاوك واحد تريونغل وفيه الزوايا كاملين متقايسة، الوغ سو تريونغل ايكيلاتيرال. الوغ الا عطاوك قالوا لك عندنا مثلث فيه الزوايا ديالو متقايسة، فكتستنتج باللي راه ايكيلاتيرال، متساوي الأضلاع. متفقين؟ هذا فيما يخص ان تريونغل ايكيلاتيرال. نشوفو دابا كيسكو سا في دير ان تريونغل ريكتونغل. متفقين؟ تريونغل ريكتونغل كنحتاجو المثلث القوس باش نرسمو. متفقين؟ اذا غادي نرسمو ان تريونغل ريكتونغل. ببساطة ان تريونغل ريكتونغل علاش جبنا مثلث؟ حيت فيه زاوية قائمة، داكشي علاش سميناه ان تريونغل ريكتونغل. تكون فيه زاوية قائمة، هذا ريكتونغل اون ا بي سي. كيتميز لو تريونغل ريكتونغل، ان تريونغل ريكتونغل هو مثلث قائم الزاوية، مثلث قائم الزاوية. سي ان تريونغل qui a un angle de plus, le côté opposé. Le côté opposé à l'angle droit s'appelle hypoténuse. hypoténuse الوتر.
ليبوتينيوز هو الوتر، والوتر هو هذا. يعني قال لك لو كوتي اوبوزي، الضلع المقابل للزاوية القائمة، لونغل دروا، هذا هو ليبوتينيوز. هذا بي سي هو ليبوتينيوز. ليبوتينيوس، ليبوتينيوس الوتر بالعربية، الوتر هو اللي كيكون مقابل للزاوية القائمة اللي كيشوف فيها، هو اللي كيشوف فيها. شفتوه هذا اللي غنلونو لكم بالاصفر، هذا هو ليبوتينيوس اون فاس مع لونغل دروا، مع الزاوية القائمة. وهذا سي ان اونغل دروا. كنفسر هادشي حيت كاين اللي ما تيفهمش الفرنسية بمرة. ان اونغل دروا، هذه هي الزاوية القائمة، يعني زاوية قائمة. متفقين؟ سي ان تريونغل اي ريكتونغل، الا قلنا واحد المثلث قائم الزاوية، الوغ سي دو زونغل ايغو سون كومبليمونتير. شنو شفنا في البداية ديال الفيديو اللي فات؟ شفنا باللي دو زونغل كومبليمونتير، الا كانت عندي مثلا واحد لونغل فيها مثلا 40 درجة، واحد لونغل، لا ماشي هادي، واحد لونغل فيها مثلا 50 درجة، اشنو كنقولوا على هاد لي دو زونغل، جوج ديال الزاوية كنقولوا عليهم كومبليمونتير. كومبليمونتير علاش كنقولوا كومبليمونتير؟ حيت كيساويو لينا 90 درجة. الا جمعنا 50 دوغري زائد 40 دوغري عطينا 90 دوغري. الوغ داكشي علاش كنقولوا دو زونغل كومبليمونتير. متفقين؟ فقط للتذكير، اللي ما عقلش يرجع لا فيديو اللي قبل من هذا لا بارتي وغادي يلقاني شرحت لكم شنو معني جوج دو زونغل كومبليمونتير. بروبريتي 4، سي ان تريونغل ا دو زونغل كومبليمونتير. الا عطاوك واحد جوج ديال لي زونغل كومبليمونتير بحال هذا ا بي سي، عندنا دو زونغل كومبليمونتير، جوج ديال الزوايا متكاملين. الوغ سو تريونغل اي ريكتونغل، الا لقيتي فيه جوج اي مثلث فيه دو زونغل كومبليمونتير، فعرفوا راه باللي ان تريونغل ريكتونغل، باللي راه مثلث قائم الزاوية. متفقين؟ ندير واحد ليكزامبل. عندنا مثلا ا بي سي ان تريونغل tel que ABC الزاوية ABC بلس الزاوية BAC كتساوي 90 درجة. يعني في جوج ديال الزوايا دو زونغل ايكو، يعني هاد الزاوية ABC إلا جمعتيها مع الزاوية BAC غيعطيونا 90 درجة. الوغ هادو كيتسماو دو زونغل كومبليمونتير. هادو دو زونغل جوج ديال الزوايا دو زونغل كومبليمونتير. علاش؟ حيت الا جمعناهم كيعطيونا 90 درجة، داكشي علاش قلنا كومبليمونتير. الا جمعتي جوج ديال الزوايا بحال اللي عطيتكم مثال هنايا، عطاوك 90 درجة، القيمة ديالهم 90 درجة، دو زونغل كومبليمونتير، حيت قلنا فيهم 90 درجة. دونك غنقولو باللي ABC le triangle ABC est rectangle فين قائم الزاوية. مثلا هذا فين ريكتونغل اون ا، هذا عندنا ا بي سي، هذه هي لونغل ايك و ا لونغل ايك، شكون اللي بقى لينا؟ سي. ريكتونغل اون سي، قائم الزاوية في النقطة سي. بحال الا درنا بحال هكا تكون سي هنا، غتكون بي هنا، هنا. هادو لي دو زونغل كومبليمونتير. متفقين؟ وهذه الزاوية القائمة. مثلا تكون هنايا 40 وهنا تكون 50. الوغ جمعنا 40 زائد 50 تعطينا
90 وغتكون هنايا 90. جمعنا 90 زائد هادو بجوج 90 حنا في 180 درجة. متفقين؟ اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس، فهو مشروح ابسط طريقه وابسط شرح. نتمنىكم منكم تدعمونا باش نزيدو نكملو ونشرحوا الدروس الجايين خلال هذه السنه. نبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. دعموا القناه بجيم وبارطاج واشتراك. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.